بصوا كده يا جماعه، دي الوجبات اهي. دي الوجبه دي عباره عن سمكه بوري ورز وسمك مقلي وجمبري. دي وجبه. وده بلح البحر وجندفلي وصبيط. دي الوجبه. طبعا معاها شوربه السي فود زي ما قلت لكم اهو. كل حاجه زي ما انتم شايفين. بسم الله ما شاء الله. الوجبه حلوه جدا، حلوه قوي، تكفي فرد او فردين كمان. تمام ما شاء الله. دي الوجبه. بصوا الوجبه دي اهي. الوجبه دي عامله كام يا ايمان؟ دي عامله 100 صح؟ 100 جنيه. الوجبه دي عامله 100 جنيه. تمام. بصوا كل حاجه ما شاء الله، نظافه وكل حاجه موجوده عندهم حلوه جدا. بصوا الجمال، يا حلاوه، جمال.